كنا بزيارة عند قرايبينا، وكان عندهم قطة كتير حلوة وعندهم طيور كتير حلوين. وهون وقت خلودي شافها للقطة فحب يطعميها هو، وهون طعمها للقطة كتير كتير كان مبسوط. ليكي ماما كيف عم تاكل القطة، شكلها كتير حلو وهي عم تاكل. أنا رح أتركها تاكل ورح أشوف الطيور، تعالوا نشوفهم سوا. وليه خوفوني. سيبك. قاعد ضربني. لك لا تخاف خلودة، الطيور كتير حبابين. ايه وشو هالحركة هاي؟ لك ماما عم بعمل هاي الحركة مشان نجيب الطيور لعندي وطعميهم. هلا شوفي كيف رح يجوا وياكلوا. شفتي ماما كيف اجوا الطيور كلياتهم وصاروا ياكلوا؟ ليكي ما احلاهم. لك صحتين وهنا، كلوا كلوا. ماما ليكي قديش الطيور جوعانة عم ياكلوا كتير. هلا رح اعمل لك حركة طير لك فيها كل الطيور، شوفي كيف. وي شفتي كيف